سي منتصر الشيخ علي على الاخر، جا في ال réunion الكل يحكي كان عليه. عندك عمدوني وعندك السيد بحثك، لا يعرف l'entraînement، لا يعرف وين كيفاش باش يمشي، il sait rien du tout. لا مش normal. لا مش normal. لا يماركيك في 90 وعنده شوطه تقول روبرتو كارلوس maintenant. هذا خبزتي وعندي واحد اخرى فهمت. خويا مولا البلايك علاش؟ مولا البلايك الوحيد اللي ما ربحنيش هو، ربحني ماتش. ايمون هو من الاخر والله. ça c'est والله ربحني ماتش برك 6-1 je l'ai battu. هاي تشاو. ماتش برك ربحت هذول 4 ماتش برك. خويا من غير ما نعمل نكتب شكون وري؟ والله فادي. Il a cire, brosse, كل شيء. Il a tout. Après l'entraînement tous les jours. أنا je sors de la douche, je mets ma capuche, je rentre. Normalement ما يخرجنيش. فادي أكيد. déjà فادي ما نعيش أنا. تحس واحد يحكي مع دارهم تقول ما عايش يحكي مع صاحبته مع façon كيفاش بدا يحكي. ولد ماما. بالفرنسي يهبني شنو. Il m'a raconté une histoire, c'était grave. عندي واحد صاحبي في بالو عندي permis. قال لي باش تروح بالكرهبة، قلت له مريض انت راح بالكرهبة، عندي راني permis. من المرسى لحملنف troisième شهدت الكرهبة. الكرهبة سيئة. مش avant. Déchetterie. مشيت تقطع الكرهبة. كاس. الحمد لله. Phénomène. انا بالزهر ديما نقعد بحذايا. وانا بالزهر ديما نقعد بحذايا. لا grave بالحق grave. لا نخص الطيارة كيف تجي طالعه. Surtout طيارة تونس جربة. تو باش نموتوا. La petite là. Clé. Il dit celle-là j'ai pas confiance. Ah là là. مش حد خويا، مش فما romantique في الجمعية. هي نسيت واحد نسيت. وسنين. لا déjà من نوعية معناتها الأغنية اللي نسمعهم واحد يعرف. قلت راح لسه شيرين. يعني ما فسر لك. سبحان الله معناتها كل واحد ولا صح عليه ما نفهموش كل واحد تو صح عليه والله. برا غني هاتي ضربة ايش باش نغني؟ على حب. باهي خلصت الحكاية صارت وراي، انت اللي اخترت البعد، شو بدك مني بعد؟ مات الحكي هيدي النهاية. C'est bon.